واش العائله كلشي مزيان بخير؟ حنا دابا في واحد الولايه سميتها بارانا اللي جات في كتعتبر من الجنوب البرازيلي كاول ولايه في الجنوب. كاين هادو هما ثلاث ولايات ديال الجنوب: بارانا، اكو سانتا كاتارينا، هيو غراند دو سول. هاد ثلاث ولايات في الجنوب جاو تقريبا هما كتعتبروا من ابرد المناطق هنا في البرازيل، حيت الشمال ديما سخون، هنا الجنوب جاو على طالعين على مستوى البحر بزاف، دونك كاين البرد في ايامات الشتا كتوصل درجة في شي بلايص مثلا زيرو، واحد ناقص واحد، واحد جوج بحال هكا، وكتعتبرو من ابرد المناطق هنا بزاف في الجنوب. و هنا السكان اللي عندهم هنا اكثريتهم جايين من الحرب العالمية الاولى والثانية، كانوا الاباء ديالهم هربوا هنايا. الاغلبية هنا كتلقى الاصل عنده يا الاب مثلا من طاليان، يا الاب عاوتاني من المانيا، كاينين البولنديين مخلطين، ندوزو على شي بلايص هنا اللي غنلقاو فيهم ان الثقافة الالمانية و كثيرة بزاف. كاين كاع شي مناطق هنا كيسميوهم ديريكت اليمان، كتدخل تلقى باي هو اليمان، حي الماني، حي البرتغالي، حي كدا، دونك كتلقى بزاف هنايا. كاين الناس اللي قدامين اللي الاصل ديالهم ماشي برازيل، الاصل ديالهم شوف راه كتبقى ديما الاصل اجنبي. وهاد المناطق كيعتبرو بزاف هما اكثر سياحة في البرازيل بحكم هاد الولايات كاملين صغارين وجاو قراب للبحر، وفيهم ما يتشاف ممكن تجي كيما مثلا كيعجبني كيدير تريكينغ، كيمشي لسوايع الغابة، كاينين دوك واحد الجزر صغارين، ها واحد الجزيرة غنمشي ليها هي سميتها ايليا دوميو، غيكون الفيديو الجاي ديالها. كاين بزاف د المناطق هنا اللي كيمشيو ليهم، كتعتبر هي الوجهة من أكثر الوجهات السياحية هنا في البرازيل هو الجنوب البرازيلي، بحكم البحر، بحكم التنوع الثقافي هنايا، عاوتاني بحكم واحد النقاء ديال المدن هنا، عاوتاني المدن قيم بزاف. يلا باش متعطلوش نمشيو نكتشفو، نمشيو نكتشفو واحد الطريق قديمة هنايا في البرازيل اللي كانوا كيديرو فيها العابد شحال هادي وليزان ديال كلا نشوف شوف.
يعني البلاصه اللي حنا فيها دابا هي واحد الواد اللي قريب مثل هذيك الصيه هذيك راسيوزا اللي جا في واحد المنطقه قريبه لموهيتاس. هاد المدينه هادي موهيتاس هي من المدن القدام فهاد النواحي ديال الجبال فرانا، و فيها الناس هنا بزاف كيديروا ديك الفلاحه كيفلحوا بزاف، هو اللي كيكون هو القوت اليومي ديالهم. وجنابها داير لهم كاملين الجبال، فيها كامله الجناب ديالها غير جبال. هي مدينه عاوتاني صغيره، مدينه صغيره بزاف.